الحرب دقت طبلها والسلم طار، الحرب حانت واشعلت فينا الصدور، لو يحرق الكوكب ويطاير شرر لو الدماء تصبح على الجمرة بخور. ايش قصدكم عن خاف من قصف المطار؟ ولا انها لعبة علينا باتدور؟ هي حرب نعشقها وعاد احنا صغار، عز الله من الشعب يشتيها تفوت. مهما تزيد النار ويزيد الدمار، لو تستمر الحرب لا يوم النشور، بنجعله اعصار من كثر الغبار يوصل زمان السابعة يخرب السور. ما بنخليكم تعيشوها سبار، من ضربنا بات تقفزوا من كل سور، باروت بات تتنفس ويلصاب نار، ما بنخليكم تشموها زور. ولا نسهلها عليكم بالبحر، فالبحر الأحمر مش كما باقي البحور. ايش قصدكم بالبحر عن فك الحصار؟ يحرم عليكم متر واحد. ايش قصدكم بالبحر عن فك الحصار؟